ونديرو هاد لي كالكول ديال هاد لي باسان فيرسون. les sélectionner, contrôle كاين واحد هذيك اللي درناها في الاول جو في لا سوبريمي الكبيره ديك لا ديليميتاسيون الكبيره غادي نسوبريميها. كونترول باش نسيليكسيوني كاع لي باسان فيرسون. كان عندي 10 نسيليكسيونيهم 10 باش نلونسي لو كالكول ديالهم. دونك بوطون دروا هنا غادي نقولو calcul, analyse et mesure. On a calculé les élévations, slope et les pentes. Pour afficher les résultats, on ouvre le menu, on display, afficher les résultats de mesure. Voilà. BV1 qui atteint la surface dialo, le périmètre dialo, la pente moyenne dialo. Beaucoup d'autres informations. المهم بالنسبة لنا هما هادو. ممكن نهز واحد كاين ممكن لا كونفيرسيون فير اكسل اللي يعرف يديرها الله يعاونو. انا ما لي كونفيرسيون فير اكسل ان فيشي واش كيقولوا ان فيشي تكست تردو اكسل. تعرفوا ديروا دوك اللعيبات فيشي تكست تردو اكسل داكشي تعرفوا ديروه. المهم كاين في الانترنت في يوتيوب وداكشي اون بو اكسبورتي كاع هاد لو فيشي بهاد ان فيشي تكست عطيه سميتو ديه الاكسل اللي بغا يتريطيه. سينو ما عندناش بزاف المعلومات نقلوهم. عندنا واحد 6 ولا ديال المعلومات. لو بي في لار ديالو لا لونغور غنشوفو كومون ميزير هادي مازال معطاهالناش. لا لارجور ديالو لا بونت و لي ديبرسيون اللي كاينين. دابا لحد الان شنو عندنا؟ راه شنو راه عطينا لار، عطينا لا بونت. باش نخرج هادي لا لارجور سي لار هذا ديفيزي بار لو بيريمتر. لار ديفيزي بار لو بيريمتر نخرج هاد لي لارجور. سي لا لارجور مويان بيان سور ماشي لار ديفيزي بار لو بيريمتر. وراني نخرج ونكتب معنديش بزاف. بور ميزيري لا لونغور تاع اش غتكون لا لونغور؟ لا لونغور ديال هاد ليكولمون. اون غوت دو شحال دير التراجي اللي كتقطعو لو شومان اللي كديرو اون غوت دو. كل اوتي كيعطيها بالشكل ديالو. دونك هذا يلفو لا ميزيري بهاد لوتي دو ميزور. كنميزيري مثلا الشمال اللي غادي ديرو غوت دو هو هذا. وهنا نقول هنا راه عطاني نورمالمون دابا ملي حتى هنا غادي يزيد يكبر. نورمالمون تخليه غير هنا وتقرا. نوريكم فين تقراو في هذه التوتال لونغور. راش عندنا كاع في كيلومتر. راه حطيت هنا سي 3 كيلومتر. اوكي فهمت؟ سي 3 كيلومتر. دونك غادي نديرها مع لي لونغور.
ميم شوز الاخرين. الوغ بالنسبة للا ديبرسيون دونك ديتيرمينيت لار، لا لونغور، لا لارجور. لا لونغور ميزوريتها، لا لارجور كالكوليتها، لا بونت سي لا بونت مويان، افيريج هي مويان. ديبرسيون ديال لو سول، علاش كنخرجوه من ديبرسيون؟ ديبرسيون غادي يعاون، غادي باش انفورمي اس دبليو ام ام نقول له دير حسابك راه ملي غادي يوقع له كولمون راه كاين واحد لي ديبرسيون، واحد لي كيف كبار غادي يجمعوا الماء، هذاك ما تحسبوهناش في ليكزيتوار، ليكزيتوار يحيدو سي صا. دونك باش نوريلو دوك لي ديبرسيون بهاد لي بروفيل، نديرو هنايا ولا تما اللي كان، غادي نتبع داك لي كولمون اللي ديرو لا غوت دو. الوغ هنا غادي نحيد هاد لي كاع لي ديبرسيون، اذا هو غادي يضربهم في الطول ديال، في العرض ديال الباسان فيرسون كامل. ديبرسيون كبار هادو ماشي. وندير لو كوميل ديالهم. نشوفو هذا. فوالا لي ديبرسيون ندير لهم لو كوميل. وهنا نحاول نسينياليهم اون متر ولا اون ميليمتر اللي بغيت، لو كوميل ديالهم. واخا واش هادي واضحة سي بوسحابة؟ واضحة هذا؟ واضحة؟ دونك هنا هادو هما المعلومات اللي غادي يحتاجهم اس دبليو ام ام. واش باقي لي نخرج معلومات اخرين؟ دونك وي